بس عندي سؤال على نهائي كاس العالم اللي موجود بامريكا، بس شوفوا وياي. هذا الملعب مال النهائي، طبعا الملعب بعد اللعبة بعد لها 10 ايام تقريبا، ولحد هسه الملعب 3/4 فارغ. بس شوفوا الاسعار، قاعد نحكي على هنا جوا 116 الف دولار، على هاي الجهة 73 الف. زين، تقول خلي اصعد فوق شوية بلكي تاخذ لي فد شيء ارخص، هذه الجهة من 37 الى 40 الف دولار. تقول خلي اصعد هنا، أنا عمي مو مشكلة، اشوف اخر شيء اللي فوق. هاي طبعا هنا المنطقة تشوف بيها اللواعيب كانما نقاط. تجي تباوع على هذه المنطقة، تبلش من 22 ألف إلى 81 ألف دولار. تقول يلا عمي مو مشكلة، خلي أروح هنا بالزاوية. تروح على الزاوية، من 32 ألف إلى 964 ألف، يا جماعة يعني مليون. شوفوا هاي كل ال categories الموجودة هنا، شوفوا أحسن المكانات شقد، 4 مليون دولار، 3 مليون دولار. يعني اريد افتهم، والله لو تنزلوني العب وياهم واسجل جول والناس كلها تشوفني، هم ما راح ادفع هيك مبلغ. اكو انسان طبيعي يدفع؟